السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا لابياج ديال الريزو داسينيسمون، وبالضبط لابياج ديال لي روغار وديال لي كاناليزاسيون. فغادي نمشيو لكوفاديس في ار تي اسينيسمون ريزو ديفير، افيشي لا بار دوتي. هنا ماشي مشكل، غادي نجيو هنا، غادي نجيو لابياج، نتسنى طلع لينا لا فينيتر. فوالا، فهنا كيعطينا لي روغار وهنا لي كاناليزاسيون. فوالا كيعطينا كاع لي روغار اللي كاينين في الديسان مع لي كاناليزاسيون كاملين. نكوشيو هادو، نجيو هنا لي بارامتر لي روغار او بي. فوالا ليتيكيت هكا دايره، فيها لو نيميرو دو نو، فيها الكود تي ان، الكود فيلدو ولا بروفوندور على هذا الشكل هذا. فاحنا هنايا نقدروا نتحكموا فيها، نديروا موديفي، نقدروا نتحكموا في التكست، نختاروا مثلا ان اوتر ستيل دو تكست. هنايا غادي نخليوه هكا. نقدروا نموديفيو لا هوتور ديال ليكريتور، مثلا 5، نخليوها حتى 5. لا كولور، و لورينتاسيون. وهنا لا بوزيسيون ديال هاد ليتيكيت بارابور لو روغار. مثلا نقدروا نقربوها، نديرو 30. لي تكست اوسي نقدروا نختاروا شنو غنديروا هنا. مثلا لو بغينا نزيدو شي وحده اخرى، نزيدو كوطون با مثلا. فوالا، نقدروا نحيدو شي وحده اخرى لا ميم ميثود. فوالا، جينا ندير سوبريمي. اون بي لير لي انفورماسيون، انترلين، لا ديستانس بين لي لين. هنا لا ميزون فورم، هاد الغيون هذا شحال فيه، لا مارج اوتور دي زيكريتور، لارجور فيكس. هنا نقدروا نبدلوا لو رومبليساج ديال هاد ليتيكيت، فنقدروا نخليو هاد ليتيكيت تكون شفافه، اولا نديروا ليها ان رومبليساج بان كولور اللي كنختاروا حنايا، مثلا الصفر. فاليدي، هاهي. ولكن حنا غادي نخليوها كما هي، موديفي، نخليوها هادي باغ ديفو، فاليدي، كيتي. هنا غادي نجيو لو بي، موديفيو لو بي حتى هي، موديفي. فوالا، هكا غادي تكون هذه هي لا كوندويت. هذا هو التكست، لي زانفورماسيون ديال ديك لا كوندويت. غادي نجيو نديرو موديفي. هنا لي بارامتر جينيرال، هنا لي بارامتر ديال لي تكست. نقدروا نختاروا مثلا نزيدو، هنا عندنا نيميرو دو كاناليزاسيون، ديامتر اكستيريور، سونس ديكولمون. نقدروا مثلا نزيدو لا بونت مثلا باغ اكزومبل. نقدروا نزيدو دي زانفورماسيون اخرين، longueur par exemple. Voilà, valider, quitter. فملي نجيو نديرو ابيي، هو عطانا لابياج ديال لي كوندويت باغ اكزومبل. هذا ملون بالاخضر. فهنا النيميرو ديال لو روغار، الكود تي ان، الكود راديي ديال لا بروميير اونطري، الكود غادي ديال لا دوزيام اونطري، و لي دو بروفوندور. حيتاش هنا في هذا الروغار فهنا في هذا الروغار عندنا دو زونطري، هادي مع هادي، الوغ كيعطيوهم لينا بجوج. وبالنسبه لا كاناليزاسيون، هنا نقدر نديبلاسيها باش نشوفو لي زانفورماسيون. فهنا بالنسبه لا كاناليزاسيون فهو عطانا نيميرو دو كوليكتور، عطانا لا لونغور،
لو سونس دو كولمون، لا بونت. بعجالة هذا هو الدرس ديال اليوم. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنسوش ديروا جيم وتابوناو في لاشين باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.